بوسي. هلا انا شايفك انت ورا الصخرة صح؟ يلا جيتك جيتك. إيه هذا انت ولا لا؟ هذا مو انت، هذا واحد ثاني، خليني اقتله. ثواني. ايه شفتك انت. ايه بدي اقتل هذا انا. يا راح اجي ساعدك. يحس علي. ثواني بدون ما يحس علي. بس هو فايق. ها فايق فايق، هذا بكسر. قلت له هاني، قلت له الحقه الحقه الحقه. الله عليك. صبت صبت. الله عليك. شو معه؟ جمع جمع الاغراض اللي معه. خذ منه السيف، خذ منه الرمح بس. خذ خذ. اوه معه واحدة عشان نبني بيت، اخذت منه كل شيء انا. حلو. انتبه ليكون في حدا وراي عم جيبه حاليا. رجع لي الرمح تبعي، كيف بدي ارجع الرمح تبعي؟ وين الرمح تبعي هاني؟ ما فيك ترجعه يمكن. يا الله انغرس فيه. فيني اصنع واحد تاني؟ والله فيني. اعطيتني كل الدرع اللي معك؟ اي درع؟ الدرع ايه ايه اعطيتك كله. تعال تعال ليك. تعال بس نبني بيت هون. مع اثنين، مع اثنين لحم خيو. مش مشكلة مش مشكلة، خلينا معك. انا معي pumpkin، ما تعطيني درع، معي اكل. معك اكل؟ معي كثير اكل. معي كثير، بس انت خذ هي. صار دمي 80 81 عم يزيد. خلينا نبني بس على السريع. نبني له بيت وين؟ نبني له اياه هون. شو هون؟ هون. انا رح احطه هون. بدك تبني بيت نظامي؟ بدي ابني بس بيت هيك 4 حيطان بس. بدون قفل بدون شيء. ايه بدون، 4 حيطان بس، ما بدنا شيء ثاني. كيف تبنيه هون؟ شو اسمه؟ ثانية، ما فيني، ليش؟ ليش عم بيقول لي؟ ليش ما فيني ابني هذا؟ والله ما بعرف. لك هالقارب معقول فينا ناخده ونصيد؟ ما فينا، بس ليك ايه احميني والله ركبني العظيم. ركبني فيه. بعرف بدي ركبك، بس ليش ما في place؟ oh my God. فيني ابني؟ بيقول لي ما في مكان تبني. خلص destroy هاي. يا الله بيقول لي ما في مكان تبني. ولازم يكون بيتين هيك، اثنين. ثاني. build. هذا مو راضي، مو راضي يخليني ابني، لازم نبني بسرعة. بدك تبني حيطان خشبية أنا؟ لك مو شرط خشب، معي حجر، معي كل شيء. ماني فاهم شو القصة يا كبير. عم بيقول لي ما في place، ما في مكان. طيب شيء خدها خدها ونجرب مكان تاني. خدها. لا خدها، معي وحدة تانية، تعال نجرب تحت. وين تحت؟ نجرب هون على الشط أحلى صح؟ جرب. يلا بسم الله بسم الله. ابني cannot afford to place. ما في مكان بيقول لي. العمى. في هون كهف. شو هاد؟ وينه؟ شوف هاني، دخلت كهف. جايك جايك، بس لا انت كيف في شخص هون، في شخص. بقول لك hello hello. قلت لك خليك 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 مع، انا جاي اغدر من ورا. don't kill me don't kill me bro. hello. هي قلت لك لا. how are you؟ خليك خليك جاي من ورا، انا جاي من ورا. ما يقول لي انا صديق ما راح اقتلك. how are you؟ I'm good. I'm new. Please help. في عالم بالبيت. لا معه سلاح، معه سلاح. كذاب. اللي بالبيت معه سلاح. صح. اهرب. وكا وكا وكا. لك تعال نقتله، ناخذ سلاحه يا زلمه، ما معك شو اسمه؟ نقتله كيف؟ لك في الله. خليني اتخبى بس شوي هون. سرير هون يا الله. في واحد وراك محمود، وراك وراك، فايت بالاشوي. وين؟ هاي انا هاي. يا زلمه والله العظيم ما على انا شو اسمه، كنت هلا صنعت شيء. والله العظيم. ليك تعال تعال نقتله. كيف ما معك ولا خشبه هاني؟ ما معك ولا شيء. ما معي غير حجره هاي. ما معي خشب لحد هاي, هاي. راح خليني احطم شوي هون. سيب اصنع لك شو اسمه، خلينا ندرعم عليه، لا نرحمه ابدا. بس صعب تقتله، معه سلاح. مشكلة والله العظيم مو مشكلة. بس إذا قتلناه الاجري معه سلاح ولا لا؟ إذا مش الحال. ايه؟ أنا برأيي تفوت ونقله شو رأيك نعمل عصابة، تحكي أول شيء. اي يلا ايوه ايوه نحكي أول شيء، نقنعه على أساس يجي معنا. ولا تطلع الرمح بالبداية. لا لا ما عليك. الرمح هذا عم بصنع واحد حديدي صرت، تخيل. شفت كيف اللي لقيته أنا؟ لا هلا هلا بنروح بنشوفه، بس لا اصنع. اسمع بسرعة وتعال تخبى هون. كيف بدي كنت اصنعه؟ ما عم ما خلينا. oh my God. بلا بلا لازم 300 خشبة، لازم. كم معك خشب؟ معي 250. معي 11 بس. oh my God، ما في ولا شجرة هون. ليش ما في؟ ليك اعطيني ال plan اللي معك، الزرقاء اللي اعطيتك اياه، بالله ارمي لي بسرعة. مسو في صوت طلع. هودت. في واحد جاي، في واحد جاي. وينه؟ بسمع صوت. انا بدي اصنع بيت يا اخي، ارحم لي امك، اصنع لي بيت هون. يا اخي في طلق لقدام هون. Cannot afford place. Cannot afford place. شايف مكان طلق؟ شايف شايف؟ ايوه بالباخرة. ايه شفت شفت شفت. الله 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 الله. هيك جبت انت ولا لسه؟ شو خشب؟ ايه. ما لقيت، مو عم لاقي والله، ما عم لاقي. الله. ليه انت لما اخذت الدرع لك في يقطين تحت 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 تحت، تاخذ هون الخشب. وين في خشب؟ وين؟ انا في واحد هون ميت ولا شو؟ خشب قدامك. هذول السفن فيهم ناس ولا شو؟ ايه فيهم شخص. لا لا ارجع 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 ارجع. كان عم يقوس على العالم، انتبه. انت لما اخذت درع بس مريت علي ولا فقست شي شغله؟ بس فقست، بس مش كلهم فيك تشيلهم، ما فيك كلهم تشيلهم، لسه ما نضجوا. okay. لا يكون كم ساعة باقي لهم لحتى ينضجوا. طيب حبيبي انا حدرعم هذا اللي تحت لحوق لوحدي. بس شو، ضب ضب الرمح، ضب. لك ما يحكي معه هسه عنده الواحد. والله. اضغط control امشي، اضغط control امشي، لا تكشف. control، تعال روح لعنده. فات فات على البيت. اوه عم يبني، عم يبني بيت. ليكو شفته. هو هون، هن هون. تعال نحكيهم، تعال. حكيهم. Hello bro. Hello guys. What's up, man? What's up? Bro, I need help, please. I need some help. I need some help. What? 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 How I can like build base? I don't know how I can. They said we can't afford place. محمود ما يهول معه سلاح، انتبه الجوان. Can't afford. You need wood to start. Oh, wood. We need wood. We need wood. Yeah. Oh, You need thanks. wood. Okay. And then you need like to start like 3 4K of wood. Oh my God. Okay, thank you so much. قلو نعمل شيء سوا او شيء. You guys are solo or what? Solo or Or in team? Or in team? Yeah, I'm solo. No, I'm solo, man. I just help Solo this guy too. out. Oh, but why we don't make a clan? We four. We four. Yeah, Yeah, let's sure. team. Yeah, let's team, guys. شو هاني؟ يلا. نقدر؟ بس هلا. Send. شو شو؟ Send send team please. شو هاني نقدر ولا لا؟ خدور روح من ورا. بربك. Yes yes. How send can I send team. accept it? لازم نقبلها، لازم هاني اقبلها، اضغط. Push push tab and accept team. Wait, wait. ما لقيتها. بربي ما بعرف بغدر فيه ولا لا. روح. Yo, Exo. Exo. How can I accept it? Press شو هاني؟ tab. والله ما بعرف. روح من ورا. بلكي قتلنا، بلكي قتل، بلكي قتلنا. والله ما بعرف. And the left I button. didn't receive anything. Yeah. I don't have anything to receive. We don't have where we can accept. We can accept. هذا حيرجع يفوت، حيسكر على نفسه، اخاف. It doesn't allow me to invite you. I don't know. I don't Yeah, me too, me too. I don't know why. I didn't receive anything. Oh, I know. Maybe because we are in team. Wait, wait, wait. I will just wait. تعال هاني وقف، هاني هاني نسويها. ايه يلا يلا، لا يا أخي ترحم لا حاول تحكيه ترحم. من ورا، حاول تحكيه من ورا، حاول تحكيه من ورا. روح بس له احكي معه، نشت لي قول له، لغتها. قول له now send me، قول له now send me، يلا. قول له now send me. Hello. قول له. Now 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 send me, send me. No no, Send don't kill team, me, send don't team. kill me. Send me team. Send send. Bro bro. حيفتح حاضر بفور. SD. Exo, send him. Don't Three, two, don't kill me please. One. Wait, wait. I promoted to leader. قتلته هاني، قتلته هاني. Why? Don't kill هاني. him. Don't kill him. Don't kill him. Yo, Don't kill him, man. he's taking هاني my هاني هاني. stuff. لا دير بالك، دير بالك. ما اخذت منه شو اسمه الرمح. يلا تاخذ شو تاخذ. اخذت منه؟ No. قتلته؟ لا لا ما قاتله. Why, man? اصبر اصبر اصبر. This man. شو نعمل حاليا؟ خذ. تعال لوتو، تعال. نعم، شو نلوت؟ يلا. والله اني حزنان. اجا واحد، اجا والله واحد. العظيم. لا. بس شكله ما معه سلاح. اهرب. قتلته، قتلته. اخذت اغراضه؟ ايه، اخذت. لك احميني، احميني، احميني. كم؟ اخذت هاني، تعال خذ اغراضه؟ ملابسه، تعال. تعال. ملابسه، خذ ملابسه. خذ ملابسه، خليني نحرك بسرعة، حيجي. هذا هو الشخص اللي هنيك. تعال، تعال، انا اوريك. انت برضه تعال. بده يجي من البيت، انتبه. سلاح. تعال، تعال نهرب من هون. اخذت سلاح؟ اهرب من هون. اخذت كل شيء، بس اهرب من هون. اطلع جوا. اهرب والله لا يجينا بطلق حاليا. يلا يلا. معه مسدس فيه 8 طلقات، معه مسدس فيه 8 طلقات. معك طلقات؟ معي 8 طلقات عم لك. حلو حلو. لا والله يا لك شو صار؟ يا شباب. اهرب هاني، اهرب. لك يا اخي ما بدي اصنع شيء هلا، ما يفتح لي اياها لحاله. اضطرينا نتوسخن يا شباب، بس والله العظيم الناس بالعادي ما بترحم. ما بترحم، لا. لك حتى هداك كان ماسك شغلي وعم يضرب قدام، بس ما كان عم يصيبني، ما بعرف شو كان عم يعمل. ايوه. انا سمعت شو قال لازم يكون معنا wood. ايه سمعته والله سمعته. لازم يكون معنا، بس ليك اخذت منه 1000 شغله يا زلمة. وانا اخذت منه كمان كم شغله. مدري شو. اخذت حجر و... لا خشب تقول كان معي. تاخذ تاخذ رمح، احمي نفسك فيه، تعال. معك رمحة؟ ليكو ليكو لحقنا لحقنا. لحقنا اثنين. وينه؟ اوه والله جاو جاو، اهرب اهرب ماني، اهرب اهرب روح روح. كم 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 كم. انا معي مسدسات شايف؟ بعرف بعرف، بس خاف يكون معه سلاح موت انا او انت. روح روح. لازم نصنع، كان لازم نصنع حقيبة. تعال تعال نضيعهم، ننزل من هون، ما بقى بيحسوا، بدهم يكفوا طلوع. لا لا والله بحسوا، بدهم يكفوا طلوع والله، ليكفوا طلوع. طب ليك ليك نحن ليش ما نتخبى بهذا البيت بما انه مفتوح؟ هو اذا اجوا دوروا فيه. ما معنا مسدس نحمي نفسنا، بس لا يشوفونا يا زلمة، والله العظيم اني خايف. اغراضنا لا تروح. يجونا من فوق يا حبيبي، انا بس خايف. حتى نهرب من المكان هذا كامل. يلا تعال ننزل من ناحية الشط. والله العظيم يا اخي قسما بالله انه شيء خرافي اللي سويناه. انا ماني فخور بنفسي صراحة، بس انا مبسوط بنفسي. والله انا بنزعج هيك لاني حسيتهم كويسين يا زلمة. بس يا الله، بس صراحة مثل ما قلت يعني كثير تعرضنا لمواقف خلتنا نعمل هيك ما عاد نرحم. صح صح والله العظيم ما عاد نرحم. بس والله مات بسرعة، منيح الملاحق طلع مسدس. لوت كل اللي معه يعني الزلمة مسكين عم يبني بيته. يا اخي اقسم بالله لما ما افقس ال Q. هرب هرب هرب. هيك هاني بدي جمع خشب على السريع، بس احميني من وراي، بس على السريع على السريع. ايش ليكون ليكون، تخبى تخبى، ليكو ليكو ورانا. لا لا تعال تعال، مو شايفيننا مو شايفيننا والله العظيم. والله والله ليكون ليكون عند النهر. طلي انزل تحت، انزل تحت. شفته؟ ليكون ليكون عند النهر، دقيقة. هي شفتني شفتني. ليش فوق ليش فوق؟ انا ما بقى شيء. جمعت انا هيك راقبهم. هذول هذول اللي فوق، شوف شوف وينه، شوف وينه هاني. ايه ليكون شفتهم شفتهم. تخبى تخبى بربك، تخبى. بتخبى ورا التل، تخبى ورا التل. ما قلت لك فكرونا فوق، ما قلت لك راح نضيعهم هان. والله معك. لك في واحد تاني، في واحد ثاني جاك. ثلاثة قبيلة، روح روح. قبيلة قبيلة هو. تعال تعال. بالله. تعال تعال. اي والله قبيلة، اهرب اهرب. لا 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 لا، ليكون معه مسدس. نهرب لفوق ولا شو؟ تعال تعال من هون. لك وين نهرب يا زلمة؟ تعال تعال انا تعال تعال معي. هاني تخبى ورا الصخرة، بغدر فيهم. يا اخي شو تغدر فيهم والله العظيم؟ معي سلاح، معي شيء، انا حتى الرمح ما اعطيتني اياه. وين رحت انت؟ وين رحت؟ الرمح اعطيتك اياه والله، ليش ما اخذته؟ ما انت تعال تاخذ بسرعة، تاخذ بسرعة. معي واحد، معي اثنين لسه. وينك؟ استنى جايك جايك. هيك رح ارمي لك اياه هون، خده. هاي معي واحد بس. ها خده يا هاني، قدامك، اجى وراك اجى وراك. اثنين وراك. لا لا تقوس لا تقوس، انتبه لا تضيع الطلقات. ها ما عليك ما عليك ما عليك. هرب هرب هرب، هذا ال team تبعه اجى. هرب دير بالك دير بالك. انا طلقت عليه طلقة عشان يهرب بس. تخويف. بس حرام تضيعك انت يعني، بس لو مطلع المسدس كان بيهرب. هذا ما المسدس، هذا طلق فيه اسهم. خيو لما بركض في واحد، في واحد معه سلاح قدامك. خبى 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 وراك، كان وراك معه سلاح. نزل تحت الشاطئ، تحت الشاطئ ما في حدا. عم بقلبهم. انتبه، لازم نبني بيت، لازم نبني بيت. والله لازم نبني. والله العظيم لازم نبني بيت. ما معي الازرق كمان، ضيعته. ما معي الازرق. لا معي تنتين ازرق. تعال. عمى. مسوك هي وحده. هات وحده. لا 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 اصبر اصبر. وين نبني البيت يا الله؟ بس احمينا. تعال نبني هون كمان. تعال بنبني هون. تعال معك wood. صار معي 16 طلقة بدل 8. ورك ورك قتلة. لا معي 16 طلقة هاني. يا زلمة كيف صاروا 16؟ والله العظيم ما بعرف، طلع معي طلقة كمان بتوقع. بنبنيها هيك. ما معي wood يا الله. انا بعطيك wood. والله هات هات هات. مسوك معي 250. سريع. ليك في اشخاص هون. لا لا تمزح. وحياة الله ليكو هرب هرب. هاني هاني لك بس اصبر علي. اهربوا لك. اسحب لك مخرز. استكاني. تعال هون. تعال احميني يا زلمة، اعمل اي شيء. هرب ما هربوا، ما اركض وراه. قتلنا. انا عرفت. لا كيف بنيتوا لهذا؟ الله عليك يا زلمة من ال wood. بس اصبر اصبر، بدنا باب، بدنا باب. فتلة. بدي باب. لك اطلع. بدنا باب يا زلمة، بدنا 300 خشبة. اعطيني سلاح. هات سلاح. بدنا 400 خشبة. هات سلاحك. لا 400 ليك ليك، تعال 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 تعال، معي سلاح damage ه عالي اتوقع. لا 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 خذه خذه خذه. هذا سيف ولا شو هذا؟ what هو هذا اللي معك؟ خدته ما لك، خدته راح. رح حط فخ هون. بلا بلا معك يا هاني. وحياة الله راح. هايا فكرت سلاح كويس. هايا قصدك؟ ايه هو هذا شو؟ دقيقة، هايا قصدك؟ وينه؟ ماسكه بايدي. لا لا فوت تخبى على الاقل هون. لا ماني شايفه بايدك، ماني شايفه بايدك. طيب شو كيف كان شكله بس قلة؟ زي ما كان شكله زي كأنه سيف. والله اعطيتك اياه، لونه بني. لونه بني وزي سيف. هاي والله العظيم اخذته انت لميته. ايوه هذا وينه؟ فكرتك لميته يا اخي والله العظيم صار glitch. خلص خلص انسى. هايا هو ليكون هايا هو معك والله العظيم معك هو. ايه هذا هو، هذا شو هو هذا؟ ها احمله بايدك وشوف ما بيصير شيء. ما مو مبين بايدك كله. روح روح بدنا خشب. يلا روح نجيب خشب. انا برايي صندوق. في واحد جاي. هاي انا انت لك كيف ياخذ الوضعي. مسك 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 هاي ومسك هاي. اذا لقيت حجر كمان كسر بهي. اذا لقيت حجر طيب. لمن على الارض. okay لمن على الارض انت. اعطيتني كم شغله انت؟ شغلتين. ليك ليك ما كنت شايفها. حلو انت جمعت لي خشب بشكل كافي. رجع رجع ما عاد بدنا شيء، بس بدنا رجعت ما حديد. okay خليك خليك نطلع نجمع حديد مع بعض، بس خلينا نأمن على البيت. برأيي هاني نصنع صندوق من الآن، شو رأيك؟ فيني ازرع، راح ازرع درة هون دقيقة. ازرع ازرع، فيك تصنع صندوق بالله انت؟ ثانية بس خليني اخلص من هالدرة. دير بالك دير بالك الصوت بيطلع، دير بالك الصوت بيفضح. لك يفضح الزلمة قرب ولك. هاي الباب حاصنعه. الله عليك. حطيت الباب بالغلط لكان انا كان لازم احطه بشكل، يا الله قديش حمار. شو حطيت؟ الباب بشكل، باب بشكل خطأ. بدك اياه يفتح لبرا يعني؟ طب بدنا اياه نحطه بشكل هيك. ما عشان تحط القفل. okay. لما اخذته من برا بينحط نفس الحجرة، نفس ال ايه. شو بدك اصنع لك؟ اذا اعطيتك كل الخشب ما فيني اصنع شيء. بدي احط القفل بس. okay القفل ما فيني احط الا من جوا. okay رجع رجع ثاني ثاني. والله اني حمار صراحة نوعا ما. لا سمعتني شو قلت لك؟ انا ما سمعت شو قلت؟ عم قل لك كيف بدي اصنع لك box وانا ما معي ولا اي خشبة. والله ما بعرف. لك لك شو زرعت؟ مش مشكلة مش مشكلة. مش بعرفني والله. لك في قفل صار. قفل ايه؟ انا صنعته. هي ما خلاني افتح. الان المفتاح. لازم اعطيك المفتاح. تفضل تفضل. طيب كم نسخة معك حاليا؟ معي نسخة واحدة، خليني اصنع لك نسختين، خليني نشوف اذا فيني. دقيقة. ليك معي شغلات ممكن تفيدك، بعطيك اياها. امسك امسك، هاي نسخة على الارض، امسكها. كل لا هاي ما بدي ما بدي، بس بدي. وين شو معك؟ لا معي هاي، شوف. ارمي. لا هاي عشان نضوي بالليل، فلاشي هاي، شوف. حلو. oh my God. طيب ليه هو هاي اخي وريني. جيب هاي. انا حلو، هاي اثنين معك منها. هاي metal fragment معك. 72 وحدة. عمى والله بدي هي، ثواني لازم ارمي شيء. Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody.